مساء الخير، كيفكن؟ أنا اليوم رح أطبخ فروج بالكيس ورح فرجيكن الخلطة اللي أنا بخلط فيها الفروج، يعني اللي بيحطها على وش الفروج. رح بلش معكم الخلطة، وهي البهارات اللي أنا رح بلش فيها: زيت نباتي، دبس بندورة مع دبس فليفلة، رح أحط تقريبا معلقة بمعلقة. طبعا زيت النباتي ضروري، كنت بقدر كاسة واحدة بس. عندي فلفل أحمر مطحون، حر أو حلو على كيفكن انتو شو بتحبوا تحطوا. تقريبا معلقة صغيرة أنا بحط، أو معلقة كبيرة حسب انتو ما بتحبوا، بس أنا الفلفل الأحمر اللي عندي حر فلذلك حطيت معلقة واحدة. هلأ بحط كمان بابريكا، نوع حلو ونوع حر، بحطهم اثنين. بحط الفلفل اللي خاص بالمشاوي، بحط توم. عندي هذا توم يعني ناشف، أنا ما حطيت توم أخضر لأني أنا حاطة توم مطحون، كمان هو يعتبر من أنواع البهارات. تقريبا بحط معلقة لمعلقة ونص حسب أنا ما بشوف، أو حسب أنتو ما بتحبوا، يعني نفس الشي. ولازم هدول المكونات كلها يكونوا موجودين. بحط فلفل أسود كمان بقدر معلقة أو هيك معلقة ونص تقريبا فلفل أسود، وفلفل أبيض كمان بحط. يعني كل البهارات اللي بتخص المشاوي بحطها أنا للفروج اللي بدهن فيها الفروج من برا وكمان من جوا. بس هون أنا ما راح أحط ملح. ليه ما راح أحط ملح؟ لأنه البهارات اللي عندي كلها فيها نسبة ملح عالي. هلأ أنا حطيت هدول المكونات كلهم مع بعضهم. هلأ عندي كمون كمان راح أحط بقدر معلقة صغيرة، وعندي هذا نوع من أنواع البهارات المشاوي، هي خاصة بالمشاوي، بجيبها من ماركت الألماني وبحطها. هي خليط من الكركم يمكن زنجبيل، كركم وزنجبيل سوا. هذا النوع من اللي حطيته هلأ هو نوع من أنواع البهارات للمشاوي، يعني أنا بجيبها من ماركت الألماني. وبحط تقريبا معلقة من كل نوع من أنواع البهارات، وبخلطهم مع بعضهم مزبوط عشان بنقعهم تقريبا الفروج بهي الخلطة تقريبا ساعة ونص لحتى يتشرب الفروج عندي بهي أنواع البهارات الكاملة. أو مثل ما قلت لكم أنا ما راح أحط ملح، لأنه البهارات اللي عندي مملحة بشكل واضح، يعني ملحة كتير، وأنا عندي الأولاد صغار، فلذلك يعني بحاول إنه الملح دائما يكون مناسب لإلهم ولأعمارهم. كل نوع بهارات راح أكتبها أنا بالوصف. كل نوع بهارات أنا بضيف منه معلقة ونص تقريبا، مو كتير. وبس الكمون بحاول إني كتره شوي عشان يعطي ريحة ويخلص، يعني إنه الكمون بيعطي ريحة كتير قوية للمشاوي، وبيخلص من يعني من النفخة. أو خل أكيد بحط، لأنه الخل بيعدل الطعم وبيعطيه طعم كتير طيب. هلأ أنا خلصت الخلطة كاملة معايا، جهزتها هلأ كاملة. أنا هلأ بهي الخلطة راح أخلطها مع بعضها بشكل مزبوط، مثل ما قلت لكم راح أكتب لكم أنواع البهارات اللي أنا استخدمتها بهاي الوصفة واللي بدهن فيها الفروج عشان تتشرب. بتركها تقريبا ساعة لساعة ونص. مثل ما قلت لكم لاحظتوا أكيد إني أنا ما حطيت ملح، لأني برجع بقول إنه البهارات اللي حطيتها فيها نسبة ملوحة، وفي أنا عندي
الثوم، مالح، أنواع البهارات المشاوي، فيها ملح صخري، يعني ملح حجم حبات الملح كانت كتير كبيرة. هاي أنا هلأ راح أخلطه بشكل مزبوط. طبعا ريحته بتجنن. انتو بس تستعملوا في أنواع بهارات أكيد نحن العربية اللي متعودين عليها ببلادنا، وفي أنواع بهارات أنا بستخدمها تعلمتها هون بألمانيا بجيبها، وبخلط هلأ الفروج، بخلطها بشكل مزبوط وبدهن الفروج فيها. هاي الفروجة جبتها، رح فرجيكم أنا كيف رح أدهنه. رح أدهنه من برا بشكل مزبوط، وكمان أكيد من جوا. سبحان الله، يعني ريحة البهارات نحن اللي متعودين عليها كتير طيبة، بس هاي نوع البهارات المشاوي الخاصة للمشاوي هون بالماركت أنا بشتريها كتير ريحتها طيبة وبتعطي نكهة للأكل، فعلا يعني كتير فظيع وطيب. أنا عم بحاول شيل الجلد وأدهن تحت الجلد. بس يعني أكيد لازم استخدم إيدي، لأنه الفرشاي ما بتدهن مثل ما بدي. أنا الفروج مقطعة كل القطع الزايدة من قلبه، وراح أدهنه ودخل بقلبه كمان الخلطة هاي اللي عملتها. هاي دخلتها بقلبها تحت الجلد، أكيد بحطها عشان كمان يتشرب بطعم البهارات كاملة. يعني هو فروج بالكيس أنا راح أطبخه، وكل حدا أكيد له طريقة بالطبخ، بس أنا بصراحة بحب كتير طعم البهارات بالأكل، وبحب يكون مسقسق بالبهارات. هلأ أنا خلطته تقريبا كامل وفركته، دهنته بالخلطة اللي عملتها، وراح أتركه بقى تقريبا شي ساعة ونص ليتشرب بطعم البهارات هيدي اللي أنا عملتها. ومثل ما قلت لكم كل إنسان حسب ما بده، أكيد يعني كل إنسان حسب بحب نوع البهارات، بتحبوا تضيفوا بهارات، بتحبوا تشيلوا نوع بهارات، حسب ما بتحبوا أنتو. بس أنا كتير بحب الأكل في أشكل فيه البهارات، وكتير بحب الأكل يكون تشكيلة البهارات كتير كبيرة بقلبه. يعني بحس الأكل مز هيك فاهي إذا ما في نوع بهارات كتير قوية. والله يا ريحة البهارات طالعة بالبيت كاملة، وكتير طيبة. يعني خلطة البهارات اللي خلطتها مع بعضها، خلطة البهارات العادية مع خلطة البهارات المشاوي، خاصة بالمشاوي كتير عاطي نكهة طيبة. هلأ أنا الفروج خلصته دهن كامل، رح أجيب أكياس النايلون وغلفه واتركه تقريبا ساعة ونص لحتى أرجع أحطه بقلب الكيس وبدخله بالفرن. على الفرن طبعا أنا مشغلته قبل بوقت على حرارة 250، قبل بشي ساعة شغلته، لأن أنا بدي أشوي الفرن بطريقة أنه يستوي ويطلع طيب، ما أنه يطلع مأمر من برا وما مستوي من جوا. شكل الفروج كتير حلو طالع، وخاصة بعد ما يستوي. أنا عندي الأولاد كتير بحبوا الفراجيج المشوية. هلأ قبل ما أنا أدهن، قبل ما أغلفه تركته ينتقع شوي. جبت النايلون اللي عندي، راح أسكر عليه وأتركه يتشرب مزبوط. بعمل هيك شوية تنظيف للجات اللي أنا نقعت فيه الفروج. هلأ راح أغلفه بشكل مزبوط عشان يحبس الريحة بقلبها، وتتشرب الريحة وتتشرب البهارات اللي أنا عملتها كاملة بقلب الفروجة، بقلب الدجاجة أو الفروجة. اتركه مع جنب. وطبعا أنا مثل ما قلت لكم مشغلة الفرن
قبل ما بلش حتى بالشغل وأنا عم نظف الدجاجة كنت أنا مشغلة الفرن قبل بشي ساعة، وبس حط الدجاجة بقلب الفرن راح توطي النار، راح وطي الحرارة واتركها تقريبا شي 150. والفروج بصراحة أنا بضل أسوي فيه شي ساعة ونص تقريبا بس على نار على حرارة واطية، لأني بدي إياه يستوي، أنا ما بدي إياه بس يتأمر. هلأ بعد ساعة ونص جبت الفروج تركته ساعة ونص. هلأ راح أفتح عليه، بيكون تشرب أكيد بطعمة البهارات وأخذ الريحة اللي أنا بدي إياه ياخدها. وريحة البهارات مو بس كانت بالمطبخ، كمان بدي إياها بقلب الفروج مع اللحم، يعني تتشرب بقلب اللحم. وعندي مجموعة خضار أنا راح أحشيها بقلب الفروجة قبل ما أحطه بالكيس. طبعا عندي توم وبطاطا وفلفل أحمر، وعندي روزماري، إكليل الجبل. هلأ أنا حطيت الفروجة بقلب الكيس، راح أحشي بالخضار اللي أنا قطعتها، غاسلتها الخضار ومقطعتها، روزماري إكليل الجبل. راح أحشيه لأنه بيعطي كمان ريحة كتير طيبة ومفيد كتير للجسم. والثوم أكيد توم قطعتين توم ما كتير. وهي قطع البطاطا راح أحشيها بقلب الفروج، وبصل كمان، بصل أبيض أو بصل أحمر حسب أنتو ما بتحبوا. أنا الخضار ما حطيت لها بهارات ولا حطيت لها أي شي، بس ملحتها يعني تمليح كمان خفيف، تركتها تصفي المي منها شوي وحشيتها بقلب الفروجة. وعندي طريقة تانية بحشيها بالرز، بس أنا هلأ بصراحة حشيتها بالخضار بس. والفلفل طبعا الأحمر اللي أنا بحبه بحطه بكل طبخة لإلي، هو حر كتير، الأولاد ما بيحبوا ياكلوا. هاي الخضار تقريبا الدجاجة ما بقى فينا تساع. حشيت كمية كبيرة أنا من الخضار بقلب الدجاجة وخلصتها. هلا بقى رح سكرها، وسكرها بشكل مزبوط. أكيد سكرتها من هاي الجهة ورح سكرها من الجهة التانية، رح أربطها من جهتين مثل حب السكاكر بتصير عنا بسوريا، كنا ناكل السكاكر مسكر من جهتين. كتير حلوة بتطلع. هلأ يحيى رح يساعدني ويعطيني هاي، رح يساعدني بالتصوير شوي. أنا هلأ ربطتها بشكل مزبوط عشان ما تطلع الهوا لبرا. رح سكر عليها بشكل كمان مزبوط. أنا الكيس بحاول أبرمه شوي عشان ما يطلع الحرارة من قلب الكيس، لأنه هو كيس حراري لازم يحبس الحرارة بقلبه. بسكرها مزبوط وبتركها. هلأ الخضار اللي بقيت معاي أنا لازم أحطها هون بقلب الصينية. وبضيف لها كمان شوية مي، أكيد مو كتير، يعني نص كاسة، مو كتير، شوية مي. المي عشان الحرارة اللي بتطلع من الفرن، يعني بتعدل شوي الحرارة. هاي الخضار اللي بقيت معاي أنا راح أحطها بقلب الصينية، هي بتطلع مشوية. كمان بتطلع طيبة كتير. أنا قلت لكم إنه الخضار هاي أنا ما حطيت لها بهارات، بس حطيت لها بس ملح عشان يطلع منها المي. هاي أنا هيك طبقتها هلا وصارت جاهزة معي، بقى على الفرن عشان أحطها بالفرن. تقريبا بخليها أحيانا ساعتين حتى أتأكد إنها استوت. هلا استوت، وهاي البهارات وحط استوت. وهي الخضار من قلب الفروج عم فرجيكم اياها كيف طلعت دايبة وكتير كتير طيبة. الفروج استوى معي، خليته ساعتين بالضبط، ساعتين. ليكوا كيف مقمر واللحمة جواته مستوية بشكل مزبوط. ملاحظة أنا ما بحب أكل أكل المطاعم، بطبخ أي أكل بيشتهوه ولادي وأي أكل بحبوه بطبخه بالبيت وبطريقتي طبعا. تفضلوا شوفوا شو رأيكم، اللي عجبه الفيديو يعطيني رأيه. طبخت جنبه رز
إمم، عملت جنبه رز بشعرية وقليت بطاطا بومس، وعملت أكيد كاتشب ومايونيز، وعملت سلطة والمخلل الخيار اللي نحن ما بنستغني عنه جنب الأكل. ومنظرها عن جد كتير كتير طلعت طيبة وحلوة، منظرها كتير حلوة وطعمها طيب. وإذا عجبكم الفيديو اعطوني رأيكم بالتعليقات، وشكرا لكل حدا بعت لي تعليقات على الفيديوهات القديمة وكان عم يكتب لي إنه كتير الوصفة، عم يسألني عن الوصفات وعن الأكلات، وكان عم يمدح كتير بالأكل. شكرا كتير لإلكم، وهي الطبخة صارت جاهزة، وإذا بتعجبكم اعطوني رأيكم، ومع السلامة.